عين على العالم، وجبة لذيذة ينصح بها قبل النوم للتخلص من الشخير. دراسة جديدة كشفت عن أن من مزايا تناول العسل تساهم بشكل كبير في تقليل الشخير وتحسين جودة النوم. يحتوي العسل على خصائص مضادة للالتهابات تساعد في تهدئة الحلق وفتح مجاري الهواء، مما يقلل من الاهتزازات التي تسبب الشخير. ينصح بتناول ملعقة من العسل قبل النوم، ويمكن إضافتها إلى مشروبات دافئة مثل شاي البابونج أو الزنجبيل لتعزيز التأثير.